رقيتك واسترقيتك من كل عيون الوحشة، السودة الخضرة الزرقة النعسانة والسحتانة والبهتانة، من كل عين شافتك ولا صلتش على النبي عليه الصلاة والسلام. استني، مش كل الناس افتكر، من عين أميرة وسميرة ومنيرة ومروة وميرفت ومديحة. يا ماما حسد ايه بس اللي انت بتتكلمي فيه؟ احنا مش في سنة 20. اسكتي يا هبل، انت مش فاهمة حاجة. انت مش شايفة عينيكي داخلة جوه ازاي؟ بس ده من الدايت. انت محسودة. وبعدين من عين مين كمان؟ دايت مين اللي يعمل كده؟ استني، من عين تاليا وقريش واسيل وسلسبيل وارتياج وفوزية. طب انت ناسية لما قعدتي 3 سنين ما تناميش؟ لا مش ناسية. عارفة ليه؟ علشان حكيتي حلم العريس لتوتو. توتو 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 توتو. يا ماما ايه الكلام البلدي والخرافات اللي انت بتقوليها دي؟ انا عندي ارق عادي. طب فاكرة العريس اللي طار من ايدك بعد ما توتو شافته؟ دي صدفة. وبعدين الحمد لله ده كان منتن وبيخليني انا ادفع الحساب. بس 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 بلاش كلام فارغ، بكرة تعرفي كلام قيمة امك. مبروك يا عروسة. الله يبارك فيكي. الليلة الحنة بكرة دخلة. الله اكبر، مفيش دخلة، مش شايفاها لابسة اسود؟ عريسها عمل حادثة امبارح ومركب 5 شرايح. خلصينا بقى عشان بس خلصينا برضو يعني قبل ما توتو صاحبتها تيجي. مين توتو؟ لا ما هو توتو دي واحدة قريبتنا بس من بعيد قوي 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 قوي، وعينها قد كده، هي اللي بوظت جوازتها الأولانية. قعدت تقول لها عريسك ما هزلش، عريسك ما هزلش، عريسك ما هزلش، لحد ما فيش حاجة أصلت أصلا. يا ساتر يا رب. ما تخافيش يا عسل، هنرسم لها عين على كتفها. ماما ممكن اقول لك على حاجه؟ توت دي مش حسوده ولا حاجه، هي بس يمكن عشان فاكره ان انا احلى منها وجسمي احلى منها ورجليا مقلوظه وهي ورجليها معرقبه، يعني مش معنى كده ان احنا ما بنحبش بعض. الله اكبر. هاي يا جماعه. اهلا توتو. مبروك يا ميمين. انا بريك فيك يا حبيبتي. اتفضلي اتفضلي هنا. لسه كنا في سيرتك يا حبيبتي. والله يا استاذه توتو، لسه بنتكلم عن جمال عينيكي. ايه النجفه الحلوه دي يا ميمي؟ دي جديده؟ دي يا لهوي. شايفه يا هبله؟ الفوطه فعلا. معلش يا ماما، ممكن تكون الجيران اللي فوق خبطت ولا حاجه. جايبينها يوم الخميس الساعه 5 ب 555 جنيه و5 قروش. معلش معلش، ممكن برضو الجيران يعني، او انت مثلا الكهرباء اللي انت جبتيه ده ممكن يكون ما قرتش شويه على النجفه. ايه ده يا ميمي؟ شعرك حلو قوي. عاملاه فين يا ميمي؟ عاملاه عند الكوف. يا نهار اسود. ماما ايه ده؟ مفيش حاجه من عندي. ماما ما معلش يا ماما، طب معلش يمكن الكوافير ما عملش الاكستنشن كويس. خرب بيتك. عندي نغزه هنا مش عارفه. الله اكبر. كاني في حاجه في عيني. بطني يا ميمي. طب يلا يا بنات، مش هنغني ونفرح؟ يلا يا ريت. بنسوار بنسوار جود افترنون، متمسح على احلى عيون، ايام صريح يا حبيبي. الله راسك حلو قوي يا ميمي. ميرسي. ماما رجلي شلت شلت. الو اسعاف اسعاف. الو ايوه. تعالوا الحقوني بسرعه، بنتي بتموت. مالها؟ محسوده عندها تشنجات. تعالوا بسرعه بس خليكوا لابسين ازرق. ماما والله انت كان عندك كلام صح، والله انت بتقولي كلام زي الفل. والله ماما ما بتسيبنيش، الله يكرمك. ما تخافيش يا حبيبتي، انا عامله حسابي اهو. ماما المسدس اتكسر. مين يا ماما؟ والله والله بموت يا ماما، هموت. في نغزه هنا مش عارفه من ايه ميمي. ايه ده؟ انتوا جيتوا بسرعه كده ازاي؟ ميمي ده عريسك طول بعرض بحلاوة، عايزة لما يجي يقول ايه؟ كبرتي ميمي. ايه
مشغوله شويه. بحر سمك القرش طلع عليك وكل اطرافك كلها. لا لا احنا هنضطر ناجل الفرح. اعمل فيكي ايه؟ اعمل فيكي ايه؟ الحاسود في احسد منه على فكره، وانا عندي بلان بي. فيفي خش عليها. دي حلوه قوي كده ليدي. ده انت اللي حلوه.